السلام عليكم، فيديو جديد، نتمنى يلقاكم في صحة جيدة نتوما وجميع الاهل ديالكم وحتى الكليبات ديالكم ان شاء الله. المهم الاخوان، راني بيلا وكلارا راه تحيدوا، راه حيدتهم مشاو عند ماليهم، الله يسهل على ماليهم. المهم اخوتي، بيلا راه مشات على اساس غتمشي تحضي واحد الفيرما، وكلارا راه داها واحد السيد حتى هو باغي يتهلا فيها، الله يسخر ليهم. والمهم راه بقى معنا غير الدو، وهادشي اللي كاين اخوتي. وغادي نقلبوا الكاميرا باش نوريكم الاضحية بعدا ديال العيد، وديك الساعات نكملوا الفيديو ديالنا ان شاء الله، ما تزابيوش. ها انتم الاخوان، ها انتم. وهذا راه خدينا هاد العجل هذا اخوتي حتى هو كما كتشوفوا. والمهم اخوتي راه غادي نطلقوا لكم دابا الدو باش غادي نشوفوا كيفاش غيتصرف مع الحيوانات، هو راه كل عام تقريبا تيكون مع الحواله وداكشي. ودابا حنا غادي نطلقوا لكم الدو، ما غاديش نقطع اخوتي الفيديو، غنخليه direct بحال هكا باش تشوفوا كلشي على الطبيعة ديالو. المهم حنا غنمشيو عند الدو باش نحلو عليه. بقاو معنا واحد شوية. ها انتم اخوتي الدو هو راه مشى لجهة الحواله كما كتشوفوا، ها هو العجل تيبغي يشير عليه. المهم الاخوان راه الكلب راه عادي مع الحيوانات، مع اي حاجة كما كتشوفوا، راه ما كاينش grand المشكل. و surtout انتم مع هذا الحول هذا راه تيمشي تيشم فيه. ها انت الدو اجي زيد زيد. ها انتم الاخوان، ها الدو، ها العجيل، ها الحواله. المهم اخوتي الا بغيتو نقول لكم الاثمنه، ولا بغيتو تشوفوا كيفاش غادي نطيحوا هاد العجل هذا اخوتي، راه ما غادي نجيبوا لا كزار لا حتى شي واحد، غنذبحوه غير حنايا. الا بغيتو نوريكم الطريقة كيفاش غادي يطيح وغادي يتذبح ان شاء الله، قولوها لي في les commentaires، وان شاء الله انا ما غنلبي لكم غير داكشي اللي بغيتو نتوما ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا انتم راه كلشي بخير وعلى خير. الدو راه مشى، ها الحواله. المهم تتقولوا لي الراي ديالكم وعطيوني نتوما الاثمنه في les commentaires، وديك الساعات في الفيديو الجاي ان شاء الله راه نقول لكم الاثمنه ديال الحواله بجوج وتا ديال العجل كما كتشوفوا الاخوان. ها انتم هذا راه النوع ديالو راه بلجيكي، هاد العجل راه النوع ديالو كيقولوا ليه البلجيكا الاخوان. وهادو راه كما كتعرفوا راه مصراده عاديين وصافي. ها انتم الاخوان الدو ها هو راه غيرجع. ها انتم الاخوان راه عادي الكلب منين تيكون مولف الحيوانات وداكشي ما تتلقاوش مشكل معاه، ما تينبح عليهم ما حتى شي حاجة، وراه معاشر مع هذا الحولي هذا بزاف، تيجي عنده تيلعب هو وياه. ها انتم كما كتشوفوا الاخر لا، الاخر تيبغي يضرب، ولكن هذا راه معاشر مع الدو ومصاحبين لدرجة انه تيدير غوز فيه برجليه باش ينوض يلعب معاه. المهم اخوتي باش ما نطولوش عليكم في الفيديو ويجي طويل بزاف، المهم اخوتي انا كما قلت لكم الا بغيتو كيفاش غادي نطيحوا هاد العجيل هذا وكيفاش غادي هو الذبيحة اخوتي راه ما غاديش نصوروا حيت اليوتيوب ولا فيسبوك ما تيبغيوش هادشي هذا. نوريكم غير الطريقة كيفاش كيطيح والمسائل ديالو، قولوها ليا وديك الساعات انا غندير لكم فيديو اخر ان شاء الله. المهم عيدكم مبارك سعيد، ونتمنى اي واحد اخوتي الله يسهل على اي مسلم في الاضحية ديال العيد، لان العيد هذا العام شوية راه غالي كما كتعرفوا. وسمحوا لي راه مني ما بارطاجيتش معكم فاش مشيت للسوق، لان راه مشيت للسوق بالليل وما ناعس ما والو الليل كامل، وانا تما راه ما جيت للدار حتى لشي جوج. المهم اخوتي ها انتم شوفوا العجل راه غير تيبغي يدير راسو بحال غيضربو، ولكن راه ما تيضربو ما والو، وكلشي بخير وعلى خير. المهم اخوتي تهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو الجاي، حيت راني قلت لكم داك السيمانة هذا الفيديو اللي كنت حطيت قلت لكم غنصور لكم الدو مع الحواله، وانا لبيت لكم اخوتي الطلب، صورت لكم كلشي حداكم وكلشي بخير. المهم كما قلت لكم الا بغيتو شي فيديو الجاي ان شاء الله نعطيكم الاثمنه وندير لكم حتى فيديو على هذا كيفاش غادي نطيحوه وغيتذبح، راه ما كاين حتى شي مشكل الاخوان. يلا تهلاو ليا في راسكم وعيدكم مبارك سعيد.